السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذه الحلوه هذه اللي كتجي صراحه زوينه في المذاق ديالها ولذيذه بزاف، فكنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. وهنا راه كتجي هي خشتوها بحال هكا، راه كتجي مقرمشه وواحد المذاق ديالها زوين بزاف المذاق ديالها. وهنايا كنبغي نقول لكم ما تنساونيش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو مع المكونات ديال الوصفه. هنايا عندي هنا 450 غرام ديال الدقيق، عندي 150 غرام ديال السكر اي سنيده، عندي هنايا شويه ديال الملحه، عندي قشره ديال حامضه اولا ليمونه، عندي هنا 150 غرام ديال الزيت، عندي هنايا 3 البيضات، وعندي هنايا 2 خمارات، عندي هنايا بودر فاني. وهذا اللي ما عندوش ياخذ غير باكيه ديال الفاني اولا كيس ديال الفاني. هنايا غادي نهرس داك البيض، يعني غادي نحطو تما، يعني غنبدا ندير وحده بوحده باش هكا نتفادى ربما يكون خاسر ولا شي حاجه، ولو انني انا راه كنديرو في الماء هو الاول، يعني الطريقه ديال الماء راه كتجي مزيانه. صافي هنا غادي نضيف الملحه، غنضيف هنا البودر فاني، وغادي نضيف هنا القشره ديال الحامض، يعني حتى القشره الحامض كيعطي واحد المذاق زوين. صافي هنا غادي نخلطهم، يعني ماشي غادي نخلط بزاف حتى غيطلع البيض، ولكن غادي غير نخلط هكا تيتخلط ليا البيض. هنا غنبدا نضيف الزيت شويه بشويه وانا كنخلط، المهم بلا ما يطلع البيض. يعني انا هنا راه حاولت ما امكن اني ما نسرعش لا فيديو باش هكا يعني تشوفوا الخطوات هكا مزيان. هنايا غادي نزيد السكر، هنا 150 غرام ديال السكر غادي نزيدها. صافي نخلط غير حتى نحس بداك السكر شويه بدا تيذوب، صافي ونحبس. صافي هنايا غادي نبدا نزيد الدقيق شويه بشويه. هنا راه 450 غرام ديال الدقيق، المهم انا راه زدت مازال معلقه في الاخر، ولكن نتوما هذيك المعلقه ما تزيدوهاش مع الطحين، يعني غتعبروا 450 وتحطوها حتى تشوفوا ولا لقيتوها باقا مازال كتلصق زيدوها واحد المعلقه وحده فقط لا غير. وهنا راه كيبقى المشكل على حسب النوعيه ديال الدقيق. فهنا صافي غنبقى نزيد الدقيق شويه بشويه. هنا غادي ندير الخميره، يعني 2 باكيات ديال الخميره. المهم انا بالنسبه لهاد المقادير هذه فراه المول عندي كبير، والمهم انا غادي نخلي لكم في هذا في صندوق الوصف المول شحال فيه، وانا غنكتبوا لكم هكا في هذا سميتو هذا، فغادي تلقاوه في الفيديو هكا مكتوب. غادي نشوف المول هذاك غادي نعبرو، وغادي نقول حيت كنظن فيه 30 وقيلا كنظن وشي حاجه وقيلا على ما اظن. المهم بالنسبه اللي بغى يدير المقادير اقل، فانا غادي في الاخر الفيديو غادي نقول لكم يعني شحال غادي ديروا بالنسبه للمول ديال تقريبا ديك 20 بحال ما هكذا. هنايا غنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. صافي انا غادي نعجن بيديا حيت باش هكا خصني نتحكم في العجينه. صافي هنا بالنسبه للعجينه فراه ما كتكونش قاصحه وما كتكونش جاريه، يعني هكا كتلصق، خصها تكون ما تلصقش. انا هنا كما قلت لكم راه بانت لي شويه بدات كتلصق ليا في يدي، واضطريت اني نزيدها معلقه ديال الدقيق. صافي يعني معلقه وحده اللي اكتفيت بها. صافي المهم بعدا هنايا راه صافي العجينه صافي تجمعات مزيان كيف بغيتها. انا غادي نقسمها، غادي ندير واحد القطعه اكبر من وحده غير بواحد شويه يعني فايتها. غادي ناخذ هذاك القطعه وحده غادي نديرها في البلاستيك وغادي نخشيها في الفريغو، يعني ربما غادي تخليوها في الفريغو واحد نص ساعه المكانه تقريبا 40 دقيقه. هنايا غادي نهز القطعه الاخرى، فغادي هكا نسرحها وغادي نحطها هكا، غادي نلبسها في هذاك المول. كما قلت لكم انا هذا المول هذا حيت عندي كبير. صافي هنا قديت العجينه خشيتها. المهم العجينه ملي تنقدرها تنخشيها في الثلاجه. هنايا هنا خديت هنا 3 ديال البيض ديال البيض، ودرت معاهم هنايا 150 غرام ديال السكر، يعني 3 ديال بياض البيض مع 150 غرام ديال السكر. وهنا ضفت لهم واحد 4 معالق ديال البودر ديال الفاني مع هذا البياض ديال البيض باش يتهرس منه داك يعني داك
المهم ديك هذه ريحه البيض. هنايا غادي نزيد 6 العلب ديال الياغورت مسوس، يعني ديال الياغورت الطبيعي 6 اللي تقريبا جاتهم 600 غرام. هنا غادي نزيد لهم واحد شويه ديال البودر فاني. صافي غادي ناخذ هذاك البياض ديال البيض من بعد ما طلع مزيان، صافي كنزيد شويه بشويه وكنخلط غير بشويه، يعني الطريقه ديال كما كديروا لا جينواز، يعني هذيك هي الطريقه ديال التخلاط ديال هذه، يعني باش داك البيض ما يتهرش. صافي هنا غادي نبقى نخلط حتى غادي نكمل هذاك الخليط كله، داك البياض ديال البيضه يتخلط مع داك الياغورت. وهنايا الا بغيتو تضيفوا قشره ديال الليمون ضيفوها. صافي هنا غادي ناخذ هذاك الخليط، غادي نخرج المول ديالي من الثلاجه. هنا العجينه راه ما طيباش، راه دخلتها حدي الثلاجه. صافي هنايا غادي نحط فوق منها هذيك الحشوه، غادي نعمرها بداك الخليط. يعني تحاولوا تقادوا هكا في جناب وفي كل شيء باش تجيكم هكا سمك واحد. صافي من بعد غادي ناخذ العجينه الاخرى من بعد ما كرمت ليا هكا شويه في الثلاجه، فغنبدا نحكها هكا بالحكاكه في الجهه الغليظه على العجينه كامله حتى نغطيها كامله، نغطي لها الوجه ديالها بالعجينه هكا وانا كنحك فيها. فهذا هو السر اللي كيعطي هذيك القرمشه ديال هكا كتجي الفوق. هنا باش ما كانت العجينه كارمه في الثلاجه تكون احسن. انا هنا راه سخنت لي شويه في يديا. هنا كما كتشوفوا من بعد ما حكيت عليها العجينه كامله جات على هذا الشكل هذا. هنا يعني غطيت لها الوجه ديالها كله. وهنايا صافي كندخلها هنا الفران وكنخليها حتى كطيب، يعني كندخلها الفران على 180 درجه. المهم انا هنا دات معايا في الفران عادي 45 دقيقه اللي دات معايا. وهنا نتوما كتبقى على حسب كل واحد والفران ديالو. هنايا كما كتشوفوا في الحلوه ديالنا جات على هذا الشكل هذا. هنا غادي نقطعها لكم باش غادي تشوفوا الطرف منه. هنا راه كما كتشوفوا راه كتقطعوها بهذا بالموس ديال المنشار. هنايا فكانت هذه الحلوه ديال اليوم، وكنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. وهنا كما قلت لكم هنا اللي بغى يديرها في المول تقريبا ديال 2022 فيحاول يدير 2 بيضات ويدير 300 غرام ديال الدقيق ويدير 100 غرام ديال السكر ويدير 12 غرام ديال الخميره. صافي من بعد كيدير واحد الكيس ديال الفاني اولا شويه ديال بودر فاني، وكتزيدوا واحد القشره ديال الليمون اولا ديال البرتقال على حسب داكشي اللي بغيتو. صافي المهم كانت هذه هي المكونات ديال العجينه. وبالنسبه للحشوه فكنكتفيو ب2 بياض ديال البيض، وكنكتفيو ب 400 غرام ديال الياغورت طبيعي و100 غرام ديال السكر. وهنا بالنسبه للسكر فاللي بغى ينقص السكر ينقص على ديك الكميه. المهم هاد المقادير اللي عطيتكم فهي راه ديال المول تقريبا ما بين 20 22. اما انا هذه اللي درت فراه كبيره. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وتنقول لكم اخواني اخواتي ما تنساونيش من اللايك ديالكم والتعليقات ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى التوفيق دائما للجميع. وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.